بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بحضراتكم في لقاء متجدد من برنامج قوارير. في كل بيت أكيد موجود حد من كبار السن اللي هم بركة البيت، واللي البيت من غيرهم فعلا ما بيكونش ليه لا طعم ولا حياة. بس للأسف ممكن يكون ساكت أغلب الوقت، لكن عينيه بتحكي كتير وبتتكلم. بتحكي عن وحدة أو عن شوق أو عن وضع ومكانة كانت موجودة سابقا وللأسف هو مفتقدها دلوقتي. كانت الكلمة كلمته والشورى شورته، وكانت كل حاجة بتتم في البيت برضاه ومعرفته. لكن دلوقتي هو شايف إنه اتبدل المشهد، وبقى الكبير ضيف شرف في حياة أبنائه وفي حياته هو، مش البطل فيها زي زمان. للأسف الشديد في مجتمعاتنا اللي بقت بتجري بسرعة، والحياة والعصر اللي مخلي الناس بقت مش شايفة قدامها وبتجري، كبارنا بقى ليهم للأسف نصيب من التهميش، سواء كانوا بالقصد أو بدون القصد، وغياب عن الصورة وغياب عن قرارات مهمة جدا في حياتنا. الرسول صلى الله عليه وسلم قال: ليس منا من لم يوقر كبيرنا. طيب، والله سبحانه وتعالى أمرنا إن احنا نبر ونقدر أبائنا وأمهاتنا في كل المراحل، لأن هم أحسنوا إلينا من وإحنا لسه أجلنا في بطن أمهاتنا لحد ما بقينا نساء ورجال كبار وعندنا أسرة. هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ هم أحسنوا إلينا، فإحنا المفروض بنرد هذا الإحسان. للأسف الشديد في مشهد بيوجع القلب جدا جدا جدا، بنلاقي عدد مش قليل من كبار السن عايشين بعيد عن بيوتهم وعايشين في دور الرعاية اللي هي دار المسنين. بحسب منظمة الصحة العالمية يوجد أكثر من 30 مليون كبير في السن حول العالم بيعيشوا في دور الرعاية، في دار المسنين أو مؤسسات، ولكن المؤسسات دي خارج منازلهم. عدد كبير منهم عنده أبناء وعنده أسر لكن مش موجودين معاهم. هل ده يعتبر عقوق؟ بعض الناس تقول لا، ده مش عقوق، انتوا مش عارفين ضغوط الحياة عاملة ازاي. ممكن يكون الأبناء دول مثلا مرضى، مسافرين، عندهم ضيق في العيش، مش قادرين يصرفوا على أهليهم، وأجوبة كتير. هل هي مقبولة ولا لا؟ لسه هنشوف خلال حلقتنا النهاردة. لكن الإحصائيات الأخرى اللي بتقول إن 1 من كل 6 مسنين في العالم بيعاني من الإهمال وسوء المعاملة، وإن 70% من كبار السن في العالم العربي بيشعروا إنهم مش مهمين زي زمان. طيب، عشان كده إحنا حلقتنا النهاردة مش هتكون عن الشكوى، لا مش هتكون عن الشكوى، لكن عن البدائل والحلول. احنا مش هنقف مكتوفي الايدي بنتفرج على كبار السن وهم متألمين نفسيا بسبب احساسهم النفسي ان انا ما بقاش ليا لازمه في حياتنا. الحياه دي كلها على بعضها انا دوري انتهى فيها خلاص، لا ولادي محتاجيني وانا كبرت، فايه البعض من يقول خلاص انا اموت احسن. لا، احنا النهارده هنتكلم عن حلول وعن بدائل وعن نماذج ناجحه جدا من كبار السن عاملين لنفسهم نظام وحياه وعايشين حياتهم ومش منتظرين حاجه من حد. هنعرف التفاصيل دي مع ضيفتنا اللي مشرفانا الأستاذة حنان محمد شقراي، مديرة البرنامج التطوعي لكبار السن بمسجد ومركز النجاشي للجالية الإريترية بلندن. سلام عليكم وأهلا ومرحبا يا أستاذة حنان. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا، تشرفنا فيكم السادة. أهلا ومرحبا بحضرتك. الحقيقة موضوع تهميش كبار السن احنا كنا اتكلمنا في حلقة سابقة عنه وشفنا الأسباب، ولكن احنا النهاردة مش عايزين نطلع مبررات للأبناء وهنقول هل هم عاقين ولا لأ، ولا عايزين نخلي المشهد مجرد بيمر حوالينا ونقول ادي حال الدنيا. لا، احنا عايزين نقول للأبناء وللبنات اللي أبائهم وأمهاتهم كبروا في السن إزاي تعملوا لهم برغم من ضغوط الحياة اللي احنا عارفينها ومقرين بيها وما بنضغطش عليكم، ولكن أبوك وأمك هم دول أول حد في حياتك، يعني الله سبحانه وتعالى هيسألك عليهم، هم اللي ليهم الفضل عليك. إزاي نعمل لهم
برنامج مبهج وجميل يقدروا يمارسوا حياتهم فيه، وانت كمان او انت كمان تكون الامر ده متوازن مع شغلك، بحيث انك تكونوا مطمنين عليهم وعارفين ان هم نفسيتهم الحمد لله كويسة، وانتوا حياتكم برضو ماشية. ومش هتقول احنا مش هنوقف حياتنا، لا مش هنوقف حياتنا، ولكن اوجد لهم البديل. ايه البدائل؟ بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أنا لا أؤمن إنه كبار السن من آبائنا وأمهاتنا دورهم انتهى في الحياة. مادام ربنا مديهم طولة العمر ولسه في نفس، معناها دورهم أبدا ما انتهى من الحياة. دورهم دايما موجود ودور مهم جدا. أكيد اللي حملت وربت ووصلتني اللي أنا فيه دلوقتي أكيد دورها ما انتهاش، لأنه زي ما ربتني هتعرف تربي أولادي. في ظل عالم السرعة اللي احنا عايشين فيه ده، أي أم عاملة تحتاج إلى مساعدة. فأنا بدل ما بودي أولادي للحضانة ببقى مطمنة أكتر معهم، مع أمي ومع أهلي الموجودين في البيت، مامتي والدي بابايا، هبقى مطمنة عليهم أكتر. فده يعني من الناحية التربوية، من الناحية النفسية بيساعد كبير السن، إنه بيوريه إنه لا، رسالتك ما خلصتش، أنت لسه هتكمل رسالتك مع أولادي. مهم جدا لكل أم وكل أب تربط أولادها بأمها وأبوها، لأنه مادام أنا مشغولة، وطول ما أنا مشغولة هم هيكونوا المدرسة الأولى، هيتعلموا منها الأخلاق، هيتعلموا منها الاحترام، وهيتعلموا منها حاجات أنا مشغولة إن أنا أعلمها لأولادي. فبدل ما أسيب أولادي في أيادي غير أمينة، الأفضل إن أنا أسيبهم في أيادي أمينة اللي وصلتني للي أنا فيه. ده واحد. 2، إحنا ممكن يعني فكرة سريعة عندنا في مسجد النجاشي، مركز مسجد النجاشي للرجال الإريترية، عندنا تجارب جميلة جدا مع كبار السن. بدأت بيوم واحد في الأسبوع، والحمد لله والشكر. هو صحيح اليوم اتغير، طريقة اليوم اتغير، ولكن إلى الآن الحمد لله والشكر يعني كبار الأمهات، الأمهات من كبار السن بيحسوا بمتعة عجيبة وبيتشوقوا لليوم اللي هيبقوا جايين فيه للمركز. بيبقوا يعني الأم بتمشي من عندنا وهي عندها قصص وحكاوي، بتروح يعني على البيت وتبقى النهار كله بتحكي لبنتها أو ابنها النهاردة عملنا وعملنا وعملنا. فغير طبعا الناحية النفسية هي نفسها، يعني بتروح وبتيجي، مش بتبقى في حاجة إنه حد يوديها أو حد يجيبها زي ما كانت قاعدة في البيت يعني تعبانة وتشتكي من ركبها وتشتكي من ظهرها. بتبقى متشوقة لليوم ده وهي بتخرج يعني وهي مبسوطة إن هي رايحة لمكان هتلاقي كل الناس اللي بتحبها، وهتلاقي استفادة دينية ودنيوية في نفس الوقت. فدي من الحاجات الحلوة اللي الأولاد ممكن يعني يحرصوا عليها، إنه دايما يبقوا مع آبائهم وأمهاتهم، يعني يشركوهم في الأنشطة. يبحثوا مثلا على لو في الاستطاعة. طبعا ان انا في ناس كتير هتقول لك انا مش معايا الامكانيه ان انا اشترك لها في نادي او اشترك لها في الاماكن اللي هي بيروحها كبار السن علشان يعملوا لهم برامج، او يبقى ليهم رحلات خاصه بيهم، يبقى ليهم المجتمع الخاص بيهم، فانا ما عنديش المقدره عندها لده. طيب هل ممكن في حاجه اقدر اعملها في البيت على قد استطاعتي، او ان انا اخدها مثلا اخصص يوم في الاسبوع ليها او لابويا اخرج بيهم؟ يعني كلمينا عن حاجه تكون في الاستطاعه. اكيد اقل حاجه ممكن نعملها مع ابائنا ان احنا نخرجهم يوميا او اسبوعيا بشكل اسبوعي، يعني كل يوم يوم يومين هم عارفين اليوم ده ليهم هم. نخرج نعمل تسوق، يكون يوم للمشي، ان احنا نتمشى فيه مع اهالينا، زياره الاقارب اللي هم بيحبوهم، مش اللي احنا بنحبوهم، لا اللي هم بيحبوهم ويودوهم. زيارة الأقارب والأصدقاء،
ممكن نعمل لهم يوم في الأسبوع، ده بيبقى اليوم اللي هو بنخرج نتغدى فيه بره. أنا عندي تجربة حلوة جدا يعني مع ماما في البيت. ببقى النهار كله في الشغل. مامتي ربنا يخليها ويديها طول العمر والصحة يا رب. هي ساكنة مع أخويا وأختي، وأخويا وأختي برضو بيشتغلوا. فالفترة فترة النهار دي هي عارفة إن يعني إحنا كلنا في الشغل، تمام. فلما نيجي بنقعد بقى نتغدى ونشرب القهوة الإريترية المعهودة في كل بيت إريتري. فبيجي فترة المساء اللي هو من بعد الساعة 8-9 خلاص، يعني ما فيش لوكال ستورز اللي هو المحلات الصغيرة، بس في محلات كبيرة تبعد بتاع ربع ساعة عن بيتنا. فإحنا مش عايزين نشتري حاجة، إحنا مش ناقصنا حاجة، بس أنا باخد ماما وبروح بلف بيها في السوق في السوبر ماركت أو المحلات دي، مش عشان إحنا عايزين حاجة، لا، عشان بعد ما أكلت وشربت وحاسة إن هي بدأت تتعب، الوقت ده هو وقت التنزه بعد شغلي وبعد ما خلاص خلصنا. هي المفروض بعد ساعة هتروح تنام، فقبل ما تنام بناخد جولة في السوبر ماركت. أحيانا بعمل عذر بقول لها في يا ناس ماما تحب ما عنديش لبن. تتفرج على المحلات، على الفاترين، تاخد أيوة جولة تتفرج، الحاجات دي بتبسطها جدا. احيانا بتبقى هي مكسله، انا عارفه ان هي يعني تعبانه، بس انا متاكده انه التمشيه قبل النوم دي بتفيدها جدا، بتخليها تنام يعني باريحيه. بقولها بصي يا ماما انا ما عنديش لبن، الولاد كانوا محتاجين حاجه، عايزه اشتري لهم حاجه، يلا معايا بدل ما امشي لوحدي والدنيا ليل. فبنمشي بتاع ساعه 45 دقيقه، والله بتفرق جدا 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 مع اهالينا وقت النوم. يعني دي حاجه دي ممكن حاجة نعملها بسيطة ومش مكلفة جدا وبتفرق في النفسية، بس احنا نعطيهم جدا. الوقت. بالضبط. هو الفارق الأساسي إنه إحنا يكون عندنا القابلية أو عندنا الاستعداد إن إحنا نتعب نفسينا شوية علشان ندخلهم في برنامج يومنا اللي هو العادي الطبيعي اليومي. ما نحسسهمش إنه أنتوا بقيتم تقيلين علينا، أنا ما عنديش وقت ليكي، يعني أنا مش قادرة، بس يلا بتفضل هعمل عشان عليكي خاطرك عشان ما تزعليش بحاجة. مني. بالضبط. ترى إحساس قاتل جدًا لكبير السن، للأم أو الأب، لمّا تحسّي إن أنتِ بتعملي حاجة وأنتِ متكلّفة، مُكرهة، مش طالعة من بتعمليها قلبك. يعني من قلبِك. أيوه، فكتير بتأثّر في نفسية طبعا كبير طبعا. السن. خليني بقى نتكلم، احنا بشوف بعض الكبار السن ما شاء الله عليهم بيعجبوني قوي قوي، ما شاء الله ما شاء الله، بيقولوا لا انا مش مستنيه ابني يحن عليا ويجي يخرجني، او بنتي بالرغم ان ده مش صح مثلا انها تحن عليا وتتصل بيا في التليفون، لا انا مرتبه لنفسي نظام، انا بتصل اسال عليهم حتى لو هم ما سالوش عليا، انا بنزل انا بسال على جيراني، اتعرفت على الجيران، اتعرفت على مش عارف مين، ده انا بتاع السوبر ماركت عرفني بقى يجيب لي طلبات لحد البيت، انا بنزل امشي رجلي على قدي بالعصايه بتاعتي كده، مش منتظره من حد حاجه. هل فعلا في نماذج ناجحه من كبار السن لا هي منتظره برنامج من ابنائها ولا هي باصه للدنيا انها ما عادش ليها لازمه، بتقول لا انا مين قال طول ما ربنا مديني العمر ولسه فيا النفس يبقى ربنا عايزني ابقى في الدنيا يبقى ليا لازمه؟ كلمينا عن النماذج الحلوه دي. عندنا في مركز ومسجد النجاشي للجالية الإريترية في جنوب وست لندن. بدأنا كأخوات متطوعات برنامج يخص يعنى بالأسرة بشكل عام، اللي هو بدأنا البرنامج ببرنامج اسمه إمكا يوكي سيسترز، أخوات إمكا. كانت مجموعة من الأخوات الرائعات، وأحب أن أنا أرحب بهم وأوصل لهم سلامي عبر البرنامج. فرد فرد. البرنامج في البداية كان بيعنى بالأسرة كاملة، يعني عندنا برنامج الأطفال الصغيرين نيرسري، الفئة اللي هم من 25 وانت طالع، الأم الجديدة. فبعد تقريبا 2 أو 3 من هذا البرنامج ولد برنامج آخر، وهو قهوة الصباح للأمهات الكبار في السن. البرنامج كان عبارة عن يبدأ يوم واحد في الأسبوع، يوم الثلاثاء افتكر على ما افتكر. فكنا نبدأ نهارنا من الساعة 10 صباحا، أول ما يقوم رياضة
رياضة خفيفة، على يعني حاجة يسمح بيها عمرهم ويعني حالتهم الصحية. نبدأ برياضة، بعد الرياضة بيبقى إفطار، بعد الإفطار بيبقى القهوة الإريترية المعهودة في كل بيت المقدسة. شوقتيني آه، ليها، شوقتيني ليها يا أستاذة حنان، إن شاء الله إن لما شاء أشوفك الله. تعزميني عليها. أكيد أكيد، صدقيني هتبقى تجربة حاجة يعني ما أقولكيش عليها يعني بصراحة. طيب خلاص آه، بعد اتفقنا. أثناء القهوة بيتخللها اللي هو حفظ القرآن والقاعدة النورانية واللغة العربية. مم. احنا للأسف الشديد معروف عن النساء ان احنا بنحب النميمة بكل للأسف، أسف. او للأسف، القهوة نسأل الله دايما العفو والعافية. مظلومة. مم. لا والله العظيم القهوة الإريترية دايما مظلومة، إنه هي بتبقى يعني مجمع معاها المزيج بتاعها للنميمة. بقى، النميمة، الغيبة والنميمة. أيوه بالظبط. ده فإحنا مش القهوة حبينا الإريترية بس، نغير. لا، والقهوة المصرية والتركية والسعودية، كل الستات لما بيتلموا على بعض أيوه بتبقى مشكلة، إلا من رحم بالظبط. ربي إحنا طبعا، بقى غفر الله لنا ولهم يا رب. يا رب ربنا يهدينا جميعا يا رب. فاحنا حبينا نغير الفكر ده عند مجتمعنا، وبقينا واحنا بنشرب القهوة الإريترية بيبقى فيها دروس تحفيظ قرآن كريم، لغة عربية، قاعدة نورانية، وبيبقى فيها يتخللها بعض المسابقات، بعض الفوازير. فبنقضيها من الساعة 10 صباحا لحد الساعة 4، أنشطة، نشاط يلي نشاط لحد الساعة 4. بتبقى الأم ماشية من عندنا وهي مفعمة بالحيوية والنشاط، الله بتبقى الله. حابة الدنيا وحابة مستنية الأسبوع الجاي إمتى هيجي. بالمناسبة امم إحنا لما بدأنا البرنامج إحنا اللي كنا بنطبخ الفطار للأمهات، ما بس شاء بعد الله. كده هم بقى قالوا لا إحنا عايزين إحنا اللي نشارك. فهم أيوه. اقترحوا اه. وعملوا زي ما تقولي روتين. كل مم. أسبوع على 2 من الأمهات هم يتفقوا بيناتهم بيجيبوا هيعملوا الإفطار. إيه؟ فإحنا ممتاز علينا جدا. فقط، يعني ما أقولكيش كمية السعادة اللي كانوا بيبقوا فيها. كل 2 من الأمهات يختاروا بعض ويتفاهموا بيناتهم ويجيبوا الإفطار. إحنا علينا نحط الفطار على الطاولة بعد الرياضة، ونبدأ بقى برنامج اللغة العربية 45 دقيقة، امم القرآن، الفوازير. فبرنامج ما أقولكيش البرنامج ده بدأ من 2016 لحد دلوقتي لحد ما النهاردة. شاء الله، ما شاء الله، طبعا ممتاز. والله العظيم. طبعا امم ما اكذبش عليك الصراحه، يعني ما اخبيش عليك انه وقتها انا ما كنتش بشتغل فول تايم. دلوقتي انا يعني شغالين انا والاخت المقيمه القائمه على البرنامج معايا، واحب ان انا اوجه لها تحيه وشكر من هنا، الاخت حنان محمود. امم احنا الاثنين قائمين على البرنامج ده. آه، تغير نمط حياتنا، بقينا نشتغل فول تايم. فالطريقة اتغيرت، لكن ما زال النشاط موجود. اللي هو بقى بدل يوم الثلاث بقى يوم الجمعة بعد صلاة الجمعة الأمهات يجوا الجامع عشان يصلوا. فبعد الصلاة مباشرة بنحط لهم القعدة بتاعتهم، وبيبقوا جايبين الشاي القهوة كلها في امم الحافظات بتاع المشاريب اه السخنة. اه. وبيجيبوا طبعا عندنا اللي يسموها فبتعملوا القشرة اللي هي نظام وسيستم كأنه كل أسبوع فيه رحلة، فهم بيبقوا بالظبط مستعدين ومتشوقين ليها. بالظبط. طيب. طيب احنا شفنا وبيتخللها كده قراءة لسورة البرنامج الكهف. ده ممتاز جدا. احنا شفنا البرنامج ده لو اتطبق حتى في البيت، لو انا ما عنديش مؤسسة، ما عنديش مكان يرعى الامر ده، فانا لو حاولت اعمله مع امي واسرتي واولادي، انا نفسي هتبسط وهغير جو كل مرة، وابنائي كمان هيتبسطوا. عايزة اسأل حضرتك بالظبط. سؤال مهم جدا وموجع جدا جدا ومؤلم جدا جدا للأسف الشديد، ألا وهو وجود كبار السن في دور الرعاية أو دار المسنين كما تسمى. ليه؟ هل ده دليل على عقوق الأبناء؟ هل الأبناء دول ما بقاش في قلوبهم رحمة؟ هل ممكن يكون طبقا لظروف معينة وإحنا كده هنكون بنظلمهم وما نعرفش ظروف كل بيت فيها إيه؟ ضغوط الحياة والوضع النفسي للكبار السن اللي موجودين في دور الرعاية دول وضعهم بيكون ايه؟ كلميني عن الامر ده ضروري جدا يا استاذة حنان، لانه شكوى كثير من الابناء ومن من كبار السن نفسهم الاباء. طيب السؤال ده بالمناسبة يعني هو سؤال عميق جدا وله شقين.
الشق الأول اللي هو هل يعتبر عقوق؟ أنا ما أقدرش أقول إنه هو عقوق في كل الأحوال. أحيانا بتستدعي حالة كبير السن إنه يبقى تحت ملاحظة ومراعاة صحية مكثفة. يعني قد يكون صاحب إعاقة، أو قد يكون صاحب مرض يتطلب المراعاة الصحية والأدوية على مدار اليوم. فبيبقى الابن أو البنت مع مسؤوليات الحياة ومشغولياتها والعمل المضني، بيبقى صعب عليهم إنهم يواكبوا ساعات الأدوية وساعات المراجعات الطبية. هنا يستدعي الأمر إنه كبار السن يبقوا تحت الرعاية الصحية. طب ما هو ممكن يجيب لهم كبار ممرضة في البيت، يعني طالما في تكاليف، انه اصل دور الرعاية مش ببلاش، بفلوس، فهو يقدر نعم. يجيب ممرضة في البيت هي تكون معاه وتمرضه وتبات معاه. لكن بعض الناس بيقولوا يعني بيخشوا ان هم بيخافوا ان هم يجيبوا حد غريب يقعد في البيت، بس في نفس الوقت الامر محير. انت كمان هتأمن ان هي امك تروح مكان انت مش شايفها فيه اصلا، عينك مش عليها؟ هو طبعا على حسب الحالة الصحية لكبير السن. في بعض الحالات ممكن وهم قاعدين مع أبنائهم في البيت بتجيلهم هنا اسمه الكيررز، ويعني بتدي لها وقت الدواء، بتأكلها، ممكن تغير لها وهي في البيت. بعض الحالات لا، يعني إذا كبار السن مثلا في حالات اللي هو اللي بيكون عندهم الزهايمر، بيكون عندهم اللي هم ما بيتحركوش paralyzed، بيحتاجوا الرعاية الصحية. هنا أنا ما أعتبرها عقوق، ولكن هذه مراعاة لحالة المريض أو لحالة كبير السن. نيجي للشق الثاني اللي امتى هو تعتبريها عقوق؟ أعتبرها عقوق لما بيبقى عندي الاستطاعة إن أنا ممكن أجيب له كيرر في البيت، الأم أو الأب، وأنا يعني لساعات معينة لوقت معين، وباقي النهار أنا هبقى موجود جنبهم. يا استاذه العقوق حنان، احنا نفسه لما بنشوف احنا بنشوف كبار السن في دار المسنين بيبقوا عاديين جدا، لا تعبانين ولا اي حاجه، بس نسال عن الابناء فين، الابناء مسافرين. طب هل في امكانيه ان انت تاخدهم معاك؟ لا، في صعوبه. طب في اي حد يقعد عنده؟ بتلاقي قصص. طبعا كل بيت مقفول عليه اسراره ومقفول عليه ظروفه علشان ما نكونش بنتجنى على احد، ولكن احنا بنلاقي ناس في دور الرعايه كويسه جدا، ما فيهاش اي مشاكل صحيه، بل بالعكس هي بتخدم نفسها. يعتبر عقوق في حالة إمكانية التواجد مع الأهل في المنزل مع كبير السن. ولكن يعني أنا بشوف إن في حاجات أولى بوقتي من إن أنا أقعد مع الأهل، مع الوالد أو الوالدة، أبدي مسؤولياتي أو مشغولياتي الثانوية اللي ممكن تتعوض أو اللي ممكن تتأجل لوقت آخر، في حين إنه يعني أقضي وقت جميل وممتع مع كبار السن في البيت. في حال إن أنا أوديهم يعيشوا في دار المسنين، بينما أنا ممكن أداريهم ودادي عليهم وأبقى معاهم في البيت. في حالة إنه أنا بشوف إنه لا، هيبقى حمل تقيل عليا، ما أنا أدفع فلوس وخلاص أريح بالي بقى، يعني ايوه. أرتاح. فلا لا لا، ده عقوق. بالمناسبة كبير السن في البيت ده بركة، فعلا. وحياة يعني لو ما استمتعنا بحياة أهالينا وهم معانا، بكرة الحسرة والندامة بعد الشر لما يحصل للاسف. يعني حالة للاسف. الوفاة. طب يا استاذه وما حنان، ننساش في بعض الابناء بيشتكوا ان كبار السن لما بيكونوا في البيت بيتدخلوا في كل حاجه وبيعملوا مشاكل كتير. طباعهم بقت صعبه جدا ومش محتمله، بيعملوا مشاكل مع الاولاد، اختلاف في طريقه التربيه، مشاكل كتير جدا جدا، لدرجه ان البيت بتلاقيه على طول مشاكل، والاولاد مش طايقين لا تيتا ولا جده في البيت. فانا مش عارف اعمل ايه. هي المسألة بسيطة جدا. لو إحنا دايما ربينا أولادنا إنه كل ساق سيسقى بما سقى، مش هتبقى المشاكل دي موجودة. لأنه لو بكرة إحنا ربينا أولادنا على إنه اللي أنا بعمله النهاردة مع أهلي بكرة هو اللي هيتعامل فيا، واللي أنت بتعمله مع تيتا وجده النهاردة بكرة هو نفسه اللي هيتعامل معاك. أنت بص عايز تزرع إيه عشان بكرة تحصد إيه. فأكيد النظرة هتتغير.
رب العالمين لما قال في كتابه الكريم وإما يبلغن عندك الكبر، ما قالش عند دور العجزة، ما قالش عند الجيران، صح ما قالش عند صح عند قرايبها واخواتها، قال عندك. وإما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما. وهنا بقى يجي وقل لهما قولا كريما. إمتى؟ وهم بعافيتهم، أنا مجبور هبقى أنا خايف منهم، بعمل لهم ألف حساب طبعا، وهم يعني في مرحلة يعني أصغر من العمر. لكن لما بيبقوا كبار في السن، هنا تيجي ولا تقل لهما أف وقل لهما قولا كريما. أكيد كبير السن بيرجع لمرحلة الطفولة. كل ما كبرنا في العمر، كل ما أعضائنا بدأت يعني تخوننا بالمعنى العربي الدارجي، بنبقى بنرجع لمرحلة الطفولة، بنبقى حتى مش عارفين ناكل، مش عارفين نقضي حاجات إحنا علمناها لأولادنا. هنا يبقى مرحلة عندك، ويبقى القول المعروف، ويبقى هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. هل جزاء الناس اللي أفنت عمرها عشاني إن أنا أرميها في دور الرعاية، إن أنا أبدي أولادي عليهم؟ طب ولادي دول اللي أنا ببديهم على أهلي، على أمي وأبويا، هم دول نفسهم اللي بإيديهم يعملوا فيا نفس بكرة اللي أنا هيحطوني بعمله. في دور العالم. تمام بالظبط. جدا. نسأل الله سبحانه وتعالى الهداية لنا جميعا العفو والسلام. ولكل أبناء المسلمين. أخيرا، نصايح من حضرتك توجهيها لكل كبار السن اللي بيشوفوا البرنامج النهاردة، واللي هم حاسين ان في وحدة، في عدم، ان انا دوري ما بقاش له أهمية، ان انا مهمش، الأحاسيس النفسية اللي احنا اتكلمنا عنها، توجهي لهم رسالة تقولي لهم ايه، ونصايح تقول لهم ايه علشان ما يستسلموش للأحاسيس دي. بصي يا ماما، بصي يا بابا، انتوا تاج راسنا، أكيد. انتوا بركتنا، انتوا اللي الحياة من غيركم ملهاش معنى ولا طعم. انتوا كل حاجة لينا في الدنيا دي، من غيركم الدنيا ملهاش طعم ولا فيها بركة. انتوا مش احنا مش بنتفضل عليكم بان احنا نبقى نبركم او ان احنا نعمل لكم حاجة، لا، ده واجب علينا. أكيد. انا بحس ان الدنيا يعني لما اغمض عيني واحس انه ممكن اصحى يوم والاقي ماما مش موجودة، بيبقى احساس مش هعرف. دلوقتي بحس ان مش هعرف اعيشه. كبار السن دول الشمس والقمر، دول اللي علموني، اللي وصلوني للي انا فيه دلوقتي. أكيد دول اللي طبعا. من غيرهم انا ما كنتش هبقى النهارده حنان، ما كنتش هبقى سامية ولا محمد ولا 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 ولا. ده مش منا، بالمناسبة ده مش مننا ان احنا نبركه، لا، ده فرض رب العالمين. ربنا الحاجة الوحيدة اللي قارن عبادته بيها هي بر الوالدين. صح. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. انتوا تاج راسنا، انتوا الحياة اللي من غيركم مش بتبقى حياة. مفيش أمان من غير أم ولا أب، مفيش خلاص. لا أبدا. يعني إيه دنيا أنا أصحى وما لاقيش ماما جنبي؟ هو الحقيقة الكلام دايما عن الأب والأم بيبقى صعب إن أنتي تمسكي دموعك. أنا أمي بالنسبة لي، وأتمنى لكل ابن وبنت، أمي دي الجنة اللي أنا عايشاها في الأرض قبل ما أعيشها في الجنة يا رب. ربنا يخليها من لك هنا يا أنا رب. بحب أسلم على كل الأمهات، على كل الآباء اللي عايشين في الدنيا. ما تحرموناش من دعاكم، ما تحرموناش من وجودكم. انتوا أبدا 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 دوركم ما بينتهي. كفاية أكيد البركة اللي أكيد. بتمدونا بيها والطاقة، كفاية الحب اللي بشوفه في عين أمي لما أجي جاية من برا، كفاية لما ماما تتصل وتقول لي مالك اتأخرتي، انت تعبانة النهاردة، صوتك اتغير. ما حدش في الدنيا بيحس بيا زي مامتي. وأكيد أكيد أكيد. أكيد كلنا ما حدش في الدنيا هيحس بينا زي أهالينا. أكيد طبعا طبعا. أرجوكم، أرجوكم، دول جنة، دول بركة.
ربنا يبارك فيهم جميعا يا رب. والحقيقة مشاعرك دي جميلة جميلة ويا ريت كل الأبناء يكون عندهم نفس المشاعر دي، علشان ما يجيش وقت ويندموا فيه ويقولوا يا ريتنا عملنا ويا ريتنا قلنا ويا ريت ما تصرفناش التصرفات دي. فالحقيقة هم فعلا بركة البيوت زي ما حضرتك قلتي وزي ما اتكلمتي، وان احنا مهما عملنا وعمرنا ما هنوفي لهم حقهم. ومفيش حاجة اسمها ان انا دوري انتهى من الحياة، اذا كان الله سبحانه وتعالى لسه مادد في عمرهم فاكيد مازال ليهم دور مهم. زي ما حضرتك قلتي انك ما تقدريش تعيشي او تصحي الصبح من غير ما تشوفي مامتك، او بالنسبة لك هي كل حاجة. احنا رأيهم بالنسبة لنا هو المفروض اللي بيعدل كل حاجة، دعائهم لينا هو اللي بيطمن قلوبنا. والحقيقة ان ده باب رزق ربنا لسه فاتحه لأهاليهم لسه عايشين. والحقيقة ان اي حد ابوه وامه لسه عايش فهم دول باب رزق الله سبحانه وتعالى وبركة لسه بيقول لك خبط عليه. اللي بتموت امه او ابوه خلاص يبقى قفل باب كنا بنرزق منه. وبعد كده بيقال للعبد اعمل بقى علشان نرزقك لاجلك، لان اللي كنا بنرزقك عشانهم فهم عند رب كريم. نسال الله سبحانه وتعالى ان يجعل الجميع برين بابائهم وامهاتهم قبل فوات الاوان، لان هتكون صعبه جدا جدا في وقت ما ينفعش فيه الندم. نعتذر طبعا لكل مشاهدينا عن الدموع سواء كانت مني او من الضيفه، لكن اكيد انا متاكده ان انتوا كمان لما بتقعدوا مع انفسكم اكيد الدموع دي بتنزل. نسال الله سبحانه وتعالى الصحه والعافيه لكل من هو موجود والرحمه لكل من هو غائب. بشكرك جدا يا استاذه حنان. استاذه شكرا. حنان محمد شقراي، مديره البرنامج التطوعي لكبار السن بمسجد ومركز النجاشي للجاليه الاريتريه بلندن. شكرا جزيلا. شكرا جزيلا على شكرا. مشاعرك الجميلة وعلى دموعك الغالية اللي أبكتني. وإن شاء الله يكون لنا لقاءات متجددة أخرى. أكيد هتعزميني إن على شاء الله. القهوة الإريترية الجميلة بتاعتكم أكيد. إن شاء أكيد الله. طبعا هجيبك من المطر عدل على القهوة. يا ريت يا ريت. أشكرك شكرا شرف لي يا جزيلا. حبيبة قلبي. والحقيقة هم كبار السن مش محتاجين مننا يا جماعة غير كلمة حلوة، احتواء واحترام وتقدير. كلنا هنكبر في يوم من الأيام وكلنا هنبقى في نفس المكان. فخلينا النهاردة نزرع حب واهتمام وتقدير واحترام علشان بكرة نلاقيهم. واوعى تفتكر ان والدك او والدتك دول عبء عليك، بل بالعكس دول رزق. يمكن ربنا بيبارك لك في عمرك وفي صحتك وفي عافيتك وفي رزقك عشان هم موجودين في بيتك. والرسالة الأخيرة اللي بنوجهها لكل كبير بيسمعنا: وجودك في حياتنا نعمة كبيرة، واحنا لسه محتاجينك بدعواتك وبخبرتك وبحنانك علينا. فاوعوا تفكروا ان انتوا عبء علينا، بالعكس انتوا كل حاجة في حياتنا. انتهت حلقة قوارير اليوم، والى ان نلقاكم يترككم في رعاية الله وامنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.